السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله يعطيكم العافية، إن شاء الله اليوم يوم سعادة وهنا وداد بال علينا وعليكم الجميع. حبيت أطلع لكم فيديو قصير بس أطمنكم عن حالي، الحمد لله. بتعرفوا الإنفلونزا يعني مدتها من أسبوع ل10 أيام، بس ما شاء الله أنا معي بتمد قاعدة، مش عارف ليش. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. إن شاء الله إنها يعني فترة وبتعدي علينا وعلى الجميع. كل اللي بعرفهم نفس الإشي، يعني كل الناس مريضة، كل الناس نفس الوضع. بس الحمد لله على كل حال. حابب في البداية أشكر كل حدا سأل عني واللي بعتوا لي رسائل، جميع على الخاص واللي ردوا على المنتدى كمان. يعني الله يجزيكم الخير ويبارك فيكم الجميع يا رب العالمين. يعني خلص فترة، تعرفوا يعني هاي الشتوية على الجميع، الحمد لله. أنا صار عندي مشكلة في التلفون اللي بصور فيه يعني للقناة، وما بيشحن، وكل التصوير كان عليه. فكل فترة ما قبل أسبوعين وأكثر موجود عليه ومش عارف أطلعه منه لأنه مش راضي يشحن. هاي أول شغلة. وثاني شغلة إجت شغلة مرضتي، فمش عارف أصور من التعب ومن المرض، بتعرفوا يعني الحمد لله على كل حال. فعشان هيك حبيت إني بس أنزل هاي المقتطفات البسيطة. الفيديو هو خفيف شوي لطيف، يعني مش راح يكون طويل معكم. بتمنى انكم تتابعوا للنهاية، وبتمنى تحطوا لي اللايك. في هسه الجزء الثاني راح يكون معكم وصفة لعلاج الكحة، وبتعطي طاقة في الجو البرد اللي احنا فيه. فهي للكبار وللصغار، وشغلات إن شاء الله متوفرة في كل بيت، بسيطة وما بدها تكلفة. حبيت أنزل لكم إياها، وصور لكم إياها وتشوفوها، وإن شاء الله إنه تعجبكم. فإن شاء الله إنه ما أكون زعجكم بصوتي، لأنه صراحة كثير صوتي تعبان. فالحمد لله على كل حال. فضلا وليس أمرا، بتمنى منكم تتابعوا لي الفيديو للنهاية وتحطوا لنا اللايك، وبتمنى منكم كمان إنه تتابعوا لي الفيديوهات القديمة، تابعوا معنا. الله يعطيكم العافية. حبيت أعمل معكم وصفة للي عنده يعني زي صوتي، كيف شايفين أنا. الحمد لله يعني على كل حال. هو يعني إشاع كل الناس اللي عنده كحة واللي صدره محشرج أو مسكر، عشان نفتح زي ما نحكيها يعني المري، الصدر هيك يكون كله متحسن يعني عفوا، النفس. هاي وصفة طبيعية جدا، ما فيها أي أذى، إذا ما نفعت ما بتضر. حبيت أعملها معكم بما إني بدي أعملها لحالي. فمنه إني أنا عشان بدي أعملها إلي، ومنه عشان اللي عنده أي حدا تعبان، لا الأطفال قبل ما يطلعوا على المدرسة إشي، عشان تستفيدوا منها. وإن شاء الله الفايدة للجميع. هي سهلة، وإن شاء الله إنه مكوناتها موجودة في كل بيت بإذن الله تعالى. أول إشي بدنا طحينية، وبدنا عسل، أي نوع عسل يعني ما تحددوا، وزيت زيتون. طبعا بنحط الطحينية كله نفس المقدار، معلقة معلقة معلقة. نحط معلقة طحينية، ما بدي أكثر أنا. يعني اعملوها، لو عملتوها انتوا إذا عندكم حدا كثير اعملوها بمعلقة كبيرة، بس أنا عشان بدي بس هسه أعمل إلي هاي معلقة طحينية. معلقة زيت زيتون. يعني كلها شغلات بتفيد الجسم. معلقة العسل، بس خليني أمسح إيدي. طبعا لازم الفيديو يكون برعاية سيارة الغاز. ونحركه كله مع بعض.
خليني اخلطهم مع بعض وارجع لكم عشان رح اطول شوية. هي هيك خلطناها كلها في بعضها، خليناها تتماسك مع بعضها. ناخذ منها معلقة، يفضل على الريق يعني. بسم الشافي والمعافي. يعني بسم الشافي والمعافي، إن شاء الله ربنا بشفينا وبشفيكم. أنا حبيت أعملها معكم. إحنا هسه داخلين على شتوية، وأكثر الناس مريضة، أكثر الناس عندها كحة وعندها رشح والله يجينا من الأعظم، لأنه الكل خايف من يعني أمراض كثيرة، لأنه عن جد ما بتسمع إلا رشحنا، ما بتسمع طاب ولسه رجعوا رشحوا. فالحمد لله على كل حال. بتمنى انه هاي الطريقة تعجبكم، بتمنى انكم تعملوها للصغار للكبار لكل اللي في البيت، يعني حتى لو عملتوها كل يوم وكل واحد معلقة منه حماية منه وقاية. الطحينية طبعا هي معروفة سمسم، واللي فيها كمان اللي هو يعني السمسم الزيت تاعه اللي هو زيت السيرج مليح للصدر ومليح للتنفس. العسل طبعا فيه شفاء للعالمين طبعا أكيد، والزيت برضو كلياته زيت وشفاء. فإن شاء الله كلياتها شغلات فيها شغلات فايدة للجسم. والله يشفينا ويشفيكم ويشفي كل مريض يا رب العالمين.